كليتنا اخوه، تجمعنا هاي الرياضة، نريد ننجحها بالعراق. هذا الفريق اللي احنا عراق بايكرز جمعت من كل شرائح العراق. اليوم فريق عراق بايكرز طاق كسرى الاثري. كلنا احنا خسرنا، ما كل البيت ما خسر بهاي الطائفية وبالانفجارات. المملكة العربية السعودية شاركنا، هنا بلبنان.